السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامله مهنيين وبخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم راح يكون فيديو ان بو سبيسيال، راح نجاوب على الاسئله ديالكم. اول حاجه راح نهضر عليها هاد لافيوز اللي شريتها البارح من ارديس وعجبتكم كامله. سا سوفا بليك عندنا لو ميم غو، قال لك كي سا سامبل سو ريسامبل، نتشابهوا في لو غو. انا تاني كي شفتها بيسك البارح انفالو البارح كي رحت الارديس رحت في الليل وقلت لكم ما كنتش قاصده كاع نروح من جهه يعني وين الشريان. قلت نقعدوا في بورد لا مير نشموا شويه هوا ناقي، زعما دينا لاتاي معانا. اما لا واش نقول لكم، ما كاش كامله ستاسيونمون الغاشي ترموا البرا ما طيحش تالمون يافي دو موند. سكيفي قلت معليش ندير ان بوتي تور. البنات كاين تماك هذوك الخيمات هذوك كانوا شاعلين في الليل، كاين بليزيور. انا برك خيرت هاد الهلال وبزاف اللي سقساوني وشنو هو الثمن، يعني شحال شريتيها وين شريتيها. البنات قلت لكم في ارديس بصح ما تدخلوش لداخل من برا، وكاين شحال من فيوز ويخدمهم تانيك جو كخوا. تماك واحد قال لك باسكو ميم تحبي تكتبي كاش حاجه يدير لك اون فيوز. لكن نوصيكم البنات راهي ماهيش زعما تيماجينيوها، يعني نوري لكم الحطب ديالها رقيق، تقدروا تقولوا شويه كاملوت يا اخي، ماهيش صحيحه زعما تاع الدوام، ولا زعما مثلا اللي تشعليها وتبطاي وانت مشعلتيها. جو كخوا بيسك لا ماتيغ ديالها جايه هذاك الحطب الرقيق، لكن تري تري جولي. الديزاين ديالها قلت لكم عجبتني بالبزاف، شريتها 150,000 وعنده واحد اخرين صغار يديروا 100,000. فوالا بالنسبه يعني البنات اللي بزاف على بالكم ريبونديت وشفت بليك خلاص يعني ما راحش نكمل. قلت كيفي نبدا نهضر بها، نهضر عليها هي الاولى. انا هديه رمضان نحب هكذا نشري فال، ماشي المعن. بون المعن انا مانيش من النوع اللي نشري معن في رمضان، تخي غير ولا خصتني حاجه، لكن حاجه كيما هذه نزينوا بها البيت ديالنا. شوفوا نقدر نديرها في الكوزينه، نقدر نديرها في الصالون، نقدر نديرها في لا شومبر، اون فيوز نديرها وين حبيت. هذا بالنسبه لا فيوز. فوالا البنات هنا قال لي عثمان طفي الضو يا ماما، طفي الضو وريهم كيفاش تخرج في الضو في الظلمه بلوتو. ها عثمان ها شافوها سي بون. ودركا نحكيو على لو فور انكاستري تاع اريستون. جاتني بزاف تساؤلات. وشي اللي راه صاري لكم نتوما صرالي ديجا وجست عليه. لو فور اريستون واش يدير؟ غير تشروه تلقاوه يشعل ويطفى، نتو تشعلوه ديجا بالسيف باش يشعل، ومن بعد كي يشعل فيه وسط الطياب يعاود يطفى لكم، ومن بعد تشوفوه ماهوش سخون سكيفي كارثه. انا نقول لكم نهار اللي شريته نخلعت، نجري عيطت لزميلتي قناه ميليسا كاهنه، قلت لها تعيشي قولي لي وي لو بروبليم، انت كان عندك قبل مني. قالت لي يفوت تبدلي له لي باك. ها هو ليك الباك كيفاش يجي، ها هو ليك دوك نجبده لكم. انايا اللي باع لي ما حلبنيش كيما يقولوا، ما قاليش. ها هو ليك، ها هو الباك. سكيفي كان هنا ما شفتوش ميم با في الساشي. جبنا هذاك اللي يخدم الفخوه، واش دار الباك حلو، قالك نورمالمون يتبدلوه، هو حلهولنا يعني حلو شويه. خدمته على كل حال، من تماك الفوق تبدل ولا سخون، ولا سخون دايوغ تقدروا تقولوا سخون فوق اللازم. علاش؟ لو كان ما نعسوش وما نعرفش نريقليه يزلف لي يخطف لي الحاجه. الاخوات اللي راهم ليك عندهم نفس المشكل معليش ما تخافوش، ما عليكم غير تبدلوا لي باك ولا تحلوهم، لكن ماشي خدمتكم نتوما، لازم تجيبوا هذوك اللي يخدموا يديروا لا ريباراسيون تاع لو شو لو فروا يا اخي. هذه هي. لكن باش ننصح به وحده تحب زعما تشري فوق انكاستري ما نقولهاش روحي شي اريستان، بيسك شفت المشكل ديالي ماشي غير انا. بون زميلتي برك عرفت يعني اللي شرات من عنده، هي شرات من الشوروم تاعهم، يعني قالوا لها يفو شونجي لي باك. انا واحد ما قال لي والله غير يعني نقول لكم ديت موفيسون على جالو. لكن اللي حابه تشري ما ننصحهاش بيسكي شي بالراس، ماشي قالت بلاصيه تبدا يطيبي فيه يا اخي. اما اللي فات طفرت وشراتو بيسك سي لا ميور مارك. كي تروحوا تسقسو دوك يصير لكم كيما انا تقول له مش من فوق تنصحونا يقول لك اريستون. لكن انا بيرسونيلمون يعني الراي ديالي الشخصي، يعني لو كان يولي ليا زمان اللور ما نشريهش ابدا بيسك شي يبلي الراس ديالي. ميم دركا في الطياب ديالو الحق ما ولاش يطفى ملي ريكليت لو بروبليم تاع لي باك ما ولاش يطفى. لكن واش نقول لكم، لو كان ما نعسوش يحرق لي الحاجه، وشحال من مره طيب لي الحاجه شويه فوق اللازم. اما بالنسبه واش ننصحكم فوق ما نقدر يعني نعطيكم حتى معلومه. باغ كونطخ ننزلوا للتعليقات دوك اي وحده عندها فوق
اونكاستري شراتو وما وقع لها حتى مشكل فيه، يعني تقول لنا هذا مكان. سينو انا كي شريتو الحاجه اللي مليحه فيه انه فونتيلاسيون، كيف الحاجه طيب مليحه، نعرفوا برك شنو نقريوه. انايا ننصح تانيك انه لو فوغ تروضوه، يفو غوداج، نطيبو بزاف بيتزا، نطيبو المسكوتشو، نطيبو الخبز، ومن بعد الفوغ يولي الطريق، يعني بالطيب بالطيب يولي الطريق. وانتي كي طيبي بزاف تولي تعرفي كيفاش تريقلي درجه الحراره. كيما انا نشعلو ما نشعلوش زعما باغ اكزومبل 4 ساعه لافونس، 10 دقائق ما نزيدش، ومن بعد تيك غير نشوفو بدات الريحه تخرج تاع الماكله ونعرفها باللي تدي وقت نقصلو. من عييت نطيب حاجه على 130 درجه، لكن انا كي ندخل يدي نعرف هذيك ماهيش 130، هذيك تاع راهي 170 180. لكن هذا الشيء يجي بالممارسه. ان شاء الله برك تكونوا فهمتوني، وان شاء الله الاخوات اللي عندهم فوق ويعطيهم نتيجه شابه ويطيب مليح، يعني ما فيش هذه المشاكل، تقول لنا في التعليقات. وحبيت تانيك نجاوب الاخوات اللي سقساوني وقالوا لي اعطينا رايك في السائل غسيل الملابس تاع صابون سيدو. صابون سيدو اللي تعرفنا عليه في هذا المنتج اونتي تاش، هذا اللي يجي اللون ديالو وردي غوز. البنات ما نقدرش نمد لكم رايي باسكو هذا الصابون ما نعرفوش ما شفتوش، وزيد اون بلوس ما عنده حتى معلقه مع المنتج هذا. سكي في ناس استعملوا الاسم هذاك وخدموا به ان ليكيد. ولا حبيتوا بيان سور تتاكدوا كي تشروا الصابونه ديالكم راكم تلقاو هنا يعني رقم الهواتف، تقدروا تعيطوا تتاكدوا. اني فهمتكم مثلا ما عجبكم الصابون والريحه ديالو شابه، ماذا بكم لو كان يكون سائل تسيوه، لكن صدقوني ما عندوش. يا اخي رحنا لافواغ، انا رحت لافواغ وشفت المنتجات، ولو كان كانت كاش حاجه جديده لو كان راني وريتها لكم. سكيفي ما نقدرش ننفعكم. واش راهو يتباع في الاسواق سي ليميتاسيون، معناتها ناس استعملت الاسم فقط للتجاره، لكن ماهوش صاحب المنتج. وكما قلت لكم الحمد لله كاين تاويل، عيطوا في التليفون وتاكدوا بروحكم. واليوم تانيك أنا راح نحكي لكم البنات على تربية القطط في البيت، لي شا. كاين بزاف اللي تقول لي وليدي راه حاب ان شا، بنتي راهي حابه قط. إبا لازم تسمعوا هاد لا فيديو باش نبارطاجي معاكم يعني التجربه ديالي. البنات القط في الدار ما كاش ما اجمل، وانا كنت ربيت ديجا وكانت عندي تجربه. سكيفي ولادي كي دومونديوكم على بالي العنايه والقط شحال يلزملو، واش نقول لكم الشغل كي راكم تربوا في ان بيبي جي ريفوزي. بعد التحاورات والتحلال وش نقول لكم سي با لا نحكي اشتحال من اجتماع وافقت، ويا ريتني ما وافقت. باسكو اون فوا تجيبوا لو شا في الدار وتربوا عليه الكبده يولي كلي واحد من وليداتكم، ما تقدروش تعاودوا تستغناو عليه. واخطر معلومه نقولها لكم يا البنات هو انكم كي تجيبوا ان شاك سوا فيميل مال ولا فيميل، تجي واحد المرحله تاع باش يعني تاع التكاثر تاعهم، ولا كان عندك ان مال يبدا يسوغ ويعيط كل دقيقه، يولي يطلق واحد ماشي ان بيبي كلي واحد القطره هكذايا الريحه تاعها انسوبورطابل، ويعود يدير لكم بيبي بارتو. هذاك دوك هو ويعبر على المشاعر ديالو كيما يقولوا. هو سي نورمال، حنا ني اوني با نورمال نجيبو ان شا ونغلقوا عليه في الدار. سكيفي اما لا فيميل اللي كانت عندي ديجا اون فيميل اي جيتي اوبليجي نمدها. الناس اللي عندهم الوسع تولي تحب تهرب لي من الطاقه، تحوس على لا ليبرتي تاعها. ولا طلقتوها تعاود تجيب لكم دي بوتي شاتون وتعشيو تربوا القطه وولادها. كاين ناس عندهم الضيق ما يقدروش يعتنيوا بشحال من قط. سينون إلي دو واش نقول لكم، انا لو كان نحكي لكم على تستوس اللي عندي إبا ايماجيني يعني نعطي لكم لقطه برك من لقطات، يعني تالمون ما نقدرش نستغنى عليه هنا سي بون خلاص. لكن واش نقول لكم كون نبدا نحكي لكم ما حاش نكمل. كي يلحق وقت الفجر باغ اكزومبل يصوني الرافاي وما نوضوش، إبا يجي يبدا يعيط وينوضنا. شوفوا يعني اون ديغي انسان يفو فوار كيفاش يفهم كيفاش كيتزقوا عليه. لكن سفريت في هذيك المرحله تاع يعني تاع التكاثر. وبهذه المناسبه نقدم تحيه لمدام مريم، واش نقول لكم انسانه قمه في القلب الكبير. هذه الانسانه عندها هي عندها فمال وانا عندي امال، تعرفت عليها
وحاولنا اننا نكوبليو يعني هادوك لي دو شا. وواش نقول لكم، انسانه على بالكم عندها قطه تعاملها وقيل خير من الناس اللي عاملوا وليداتهم. جي لونور، كان عندي شرف اني تلاقيت بها وتعرفت بها وتعرفت بهذيك العائله. يعني لقانا المكتوب على كل حال اترافير الفيتيرينير ديالنا. نقدم لها بيان سور تحيه كبيره هي والعائله ديالها. لكن باش نقول لكم ننبهكم باللي هذه المرحله صعيبه بزاف. اباغ اللي دوك تشوفوا معايا العنايه كيفاش نتهلاو في لو شا اي كامله هاد الامور. وانا حبيباتي دوك نوري لكم كيفاش نعتنيو بالقط تاعنا. كاين دوزان يكونوا عندنا باغ اكزومبل السيروم اللي نقوا به العينين، الاكسجيني اللي نقوا به ودني لو شا، البروصه، المشطه. علاش نمشطولو؟ باش هذاك الشعر اللي كان راح يعني زايد نحو حنايا، ماشي يولي في كل بلاصه. بيان سور لاسبيراتور انا معاوني بالبزاف. شوفوا هذا الشعر اللي نحيته له كي مشطنا له، هذه هي المشطه. الاخرى لا بروس. البنات لو تالك ها هو لي كيما راكم تشوفوا فيه هنا السيروم الاكسجيني. البنات الكوبونغ نحولو تفارتيه باش ما يخبش لناش الفرش تاعنا يفسدوه لنا، نحولو تفارتيه كي يطوالو. لانجات البنات اللي دائما تكون حاضره معانا لي بات تاعو، رجليه باش دائما يكونوا نقيين خاطرش يطلع في فرشنا. وهنا كيما راكم تشوفوا كي نمشطولو يتنحى الشعر فريمون. وبيان سور لاسبيراتور اللي نجوزوه تري سوفون باش الشعر ما يقعدش في الفراش. يا خي علاش ان شا يدوموند بزاف العنايه، ردوا بالكم. علاش حبيت ندير هذا الفيديو؟ بزاف اخوات حبوا يجيبوا ان شا وخافوا، وعندهم الحق كي خافوا. شوفوا روحكم اسكو راكم قادرين على هذه العنايه. كلي عندك بيبي تغسليلو، تدوشيلو، تمشطيلو، توكليه كي مرض تديه للطبيب كيما ان بيبي. فوالا هذه هي. وسورتو اللي عندها الضيق، انا واش نقول لكم يعني ربي يبارك لي عالم. ولي فاكسان ماشي حاجه كبيره، عندكم لي فاكسان ينداروا مع الاول كي يكون صغير لو شا وبعد خلاص. وبيان سور ولا مرض اكيد لازم نداويوه. هذه هي خواتاتي بالنسبه يعني لا فيديو تاع اليوم اللي ان شاء الله قدرت ننفعكم بها وقدرت نجاوبكم على الاسئله اللي شحال وانتم تطرحوها لي. ونقول لكم حبيبات قلبي تهلاو في روحكم، والى فيديو واحد اخر. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.